ما راح اولادي هون. مدينة دوما. عرفت شلون؟ 31 وين قاعد ابو 12 غياث؟ 2012. وين قاعد؟ هون؟ هذا ما خلفه القصف من الطائرات الروسية على المدينة. صور هيك، صور هاي البناية، شوف هاي البناية هون. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله ياخذهم. الله أكبر.